صنف نسوان كل سالار سلف الجمو يا نجوم سهمر جزء حكمك سهمان التهلق غافري سهمر جزء حكمك سهمان التهلق غافري آب تطهيري در جمشة سلف الجمو يا نجوم آب تطهيري در جمشة سلف الجمو يا نجوم سيدة عالم کو نسبت دوسرا سا مخلوق بسے سيدة عالم کو نسبت دوسرا سا مخلوق بسے فزنا تخطق بسے لسکل في جلمو يا لجو فزنا تخطق بسے لسکل في جلمو يا لجو تخصى تخيط وانا هدر مسجد خطبة مني تخصى كفو يعني جناب أمير المؤمنين السلام فاطمة الزهراء سلام الله عليها تخطى تخيط وانا هدر مسجد خطبة مني سنيل فتوح بط كفر بطكن سنيل فتوح بط كفر بطكن سنيل في الجلمو يا لجو تخطى تخيط وانا هدر مسجد خطبة مني سنيل فتوح بط كفر بطكن سنيل في الجلمو يا لجو بسمت زود هون سے شکون لاده سرفون من منا بسمت زود هون سے شکون لاده سرفون من منا هول غلمان نقصد وهلك خلف الجلمو يا لجو هول غلمان نقصد وهلك خلف الجلمو يا لجو مرتزي حقنا فدق تو خن وزن کو چپلا مرتزي حقنا فدق تو خن وزن کو چپلا جو سبدون دے کے دن کو دل الجلمو يا لجو مرتزي حقنا فدق تو خن وزن کو چپلا جو سبدون دے کے دن کو دل الجلمو يا لجو شخص خستون گاتے بسمت اسیری دم دمیں شخص خستون گاتے بسمت اسیری دم دمیں لا سبور رمزو خدای طلب الجلمو يا لجو لا سبور رمزو خدای طلب الجلمو يا لجو جمعصم چونا پیدا کن رضا شخص فاطمہ جمعصم چونا پیدا کن رضا شخص فاطمہ سائلی لخصو متاما طلب الجلمو يا لجو سائلی لخصو متاما طلب الجلمو يا لجو جان کے تھپا بغت سے یعنی سی اسلام سے جان کے تھپا بغت سے یعنی اسلام سے بل کھلن لن تخسرن خستل الجلمو يا لجو